لا تقل المعركة السياسية شراسة عن المعركة النارية بين روسيا وأوكرانيا. المواقف الدولية المنجرفة مع كييف قد تقلب النظام العالمي برمته. نقطة لا عودة بين موسكو والدول الأوروبية حاضرة وبقوة. ما الجديد يا ترى في هذا؟ التلويح بطرد روسيا من عضوية مجلس الأمن هو الجديد الخطير. نعم يا سادة، بريطانيا تهدد وتلوح بصراحة بطرد روسيا من مجلس الأمن الدولي، الأمر الذي سيضرب التوازن العالمي. الناطق باسم رئيس الوزراء البريطاني بوريس جونسون قال في تصريح مفاجئ إن الحكومة البريطانية منفتحة على طرد روسيا من مجلس الأمن الدولي بسبب هجومها على أوكرانيا، وبأن بلاده تدرس كل الخيارات التي تفضي إلى ذلك. اندفاع صادم للكثير من الدول أمام ما يقوم به المجنون رئيس وزراء بريطانيا بوريس جونسون كما يصفه البعض من جهود لعزل الرئيس الروسي فلاديمير بوتين دبلوماسيا من خلال تحدي حق روسيا في الحصول على مقعد دائم في مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة. روسيا التي حصلت على المقعد من الاتحاد السوفيتي في العام 91 من دون تفويض مناسب بل خلفا للاتحاد. معظم أعضاء المجلس أدانوا هجوم روسيا على أوكرانيا، لكن الوصول إلى طرد روسيا من مجلس الأمن أفزع الكثير، لأن اللعبة لم تقتضي قلب الطاولة إلى هذا الحد. الخطوات تتسارع ولعاب بريطانيا يسيل بعد اتخاذ الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريش خطوة نادرة باتهام روسيا بخرق ميثاق الأمم المتحدة. لن تتخلى الصين عن روسيا ولن تدعم أبدا أي اقتراح بالطرد وفق ما تتناقله تحليلات المواقع الإخبارية. ويبقى السؤال: كيف سترد الصين على تصريحات المسؤولين الأمريكيين بأن الإجراءات العدوانية الروسية في أوكرانيا تنطوي على مخاطر على الصين، وليس من مصلحة بكين تأييد صراع مدمر في أوروبا وتحدي مبادئ السيادة وسلامة الأراضي التي تدعي أنها مقدسة؟ هل تهدف التصريحات الأمريكية إلى تقييد الصين وحشرها في الزاوية، أم أن المصير الواحد بين بكين وموسكو سيفرض واقعا جديدا ونظاما عالميا مختلفا؟ شاركونا بآرائكم في التعليقات، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد أولا بأول.